لو سمحت، ألاقي عندك علاج للشعر الجاف والباهت؟ تفضل، هذه الحبة السوداء لشعرك الضعيف والباهت. بس كيف ممكن نستخدمه؟ إيمان العاصي، أنا هقولك إزاي. وصفات الأعشاب المعروفة موجودة دلوقتي، زيت طبيعي من فاتيكا. زيت فاتيكا بالحبة السوداء يحتوي على أجود أنواع الحبة السوداء، يغذي شعرك من الجذور ويجعله قوياً ولامعاً. أفضل وصفات الأعشاب المعروفة موجودة الآن من فاتيكا.